منبع مقولة لحمة جيش أمة شعب. حاجة الأولى. الثانية، اليوم تثبت مقولة الجيش الوطني الشعبي، جيش حامي الوطن ومن صلب الشعب. هذه المقولة الثانية، المقولة اللي لازم الأعداء تاعنا يعرفوا قبل سكان الوطن الجزائري. هذا مقولة نموت نموت ويحيا الوطن، لأنها ماهيش مقولة، هي فعلا الجيش الوطني الشعبي ولا أفراد الجزائر كامل يموتوا في سبيل هذا الوطن. نقدروا نختلفوا، ولكن كي توصل للوطن تاعنا، الجزائر كامل، افراد الجزائر كامل على يقين نكونوا متاكدين. انا راني نسمع ناس يقول لك هذا الجيل، لكل جيل شعب تاعو. هذا تاكدوا باللي هذا الجيل ولا الجيل اللي قبله يموت في سبيل هذا الوطن، يبقى حي، لانه علاه التراب هذا ارتوية بالدم الشهداء ثورة التحرير، وزادت العشرية عاودت ارتوية ذات السقاط بالدم تاع افراد الوطن هذا. معناها الوطن هذا راه محمي من عند الاله.